أكيد كلكم عارفين إيه هو أبليكيشن سناب شات. طب عارفين بقى إيه الجديد اللي حصل في سناب شات؟ تعالى وأنا أقول لك. من حوالي 5 أو 6 شهور تقريبا تم إضافة فيتشر جديد لسناب شات اسمه My AI. إيه كلمة AI؟ يعني إيه؟ هي اختصار لكلمة Artificial Intelligence اللي هي الذكاء الاصطناعي. هتكلم في الفيديو ده عن مميزات وعيوب استخدام My AI. بس قبل ما أدخل على المميزات عايز أسألكوا سؤال. يعني إيه كلمة ميزة in English؟ Do you know؟ عايزاكوا كده لثانية تفكروا فيها. كلمة ميزة بالإنجليش اسمها advantage. طب إيه عكسها؟ لو تعرفوا ال opposite of the word ياريت تقولولي. معناها disadvantages يعني عيوب. يلا بينا نبدأ مع المميزات. أكتر ميزة مهمة في استخدام My AI إن الروبوت اللي موجود فيه ممكن يكون صديق مقرب ليك، بمعنى إن أنت ممكن تتكلم معاه ويرد عليك، وكمان يقدر إن هو يديك نصيحة. هقف بقى عند كلمة يعني إيه صديق مقرب. في عندنا حاجتين، يا إما هقول close friend هنا يعني صديق مقرب ليا. For example هنا is a close friend of mine. وممكن أقول best friend. يعني إيه best friend؟ يعني صديق مفضل ليا. زي مثلا لما أجي أقول هنا is my best friend. الميزة التانية إنه يقدر يديك نصيحة. كلمة نصيحة يعني إيه in English؟ اسمها advice. هي بتتكتب بالسي لكن أنا بنطقها بالأس. Say it after me. advice. هنا هي تعتبر noun يعني اسم، وفي فرق ما بينها وما بين كلمة advice اللي هي بتتكتب بالأس لكن أنا هنا بنطقها بالزي. Repeat it after me. advice. هنا أنا بقدم نصيحة، يعني هي هنا الكلمة دي is a verb not a noun. For example, when I say my doctor advises me to take my medicine، يبقى أنا هنا بقول إن الدكتور نصحني أو بينصحني إن أنا آخد أدويتي بانتظام. طيب خلي بالكوا بقى في حاجة. advice اللي هي بتتكتب بالسي هنا دي تعتبر noun، بس على فكرة مش بتتجمع، يعني ما ينفعش أقول advices. مفيش حاجة اسمها كده. لو أنا عايزة أحطها في جملة ممكن أقول My mom gave me a piece of advice. بالنسبة بقى لعيوب استخدام My AI اللي هي disadvantages، أهم حاجة فيهم there is no privacy. يعني إيه privacy؟ مفيش خصوصية. privacy هنا معناها خصوصية. وفي عيب تاني إن هو ممكن يديك إجابات خاطئة أو مفبركة. طيب هقف عند الكلمتين دول. لو أنا عايزة أقول حاجة مفبركة أو حاجة أنا فبركتها بقولها إزاي؟ fabricated. طب لو عايزة أقول إن في حاجة مزيفة ومش حقيقية هقول كلمة fake. For example, this painting is a fake. معناها هنا إن اللوحة دي مزيفة. Another example using the word fabricated. He was late, so he fabricated an excuse to avoid trouble. وفي نهاية حلقتنا عايزة أعمل ريكولينج للكلمات الجديدة اللي أخدناها في الحلقة دي. أول كلمة أخدناها Artificial Intelligence اللي هي الذكاء الاصطناعي. تاني كلمة كانت Advantages اللي هي المميزات. تالت كلمة خدناها Disadvantages اللي هي العيوب. أخدنا كمان كلمة Close Friend اللي هو الصديق المقرب، وأخدنا كلمة Best Friend اللي هو الصديق المفضل، وأخدنا كلمة Advice اللي هي نصيحة، وAdvise اللي هي ينصح، وأخدنا كمان كلمة Privacy خصوصية، وأخدنا كمان كلمة Fabricated اللي هي مفبركة، وأخدنا كلمة Fake اللي هي مزيف. إن شاء الله أشوفكم في حلقة جديدة، ويا رب تكون الحلقة عجبتكم. باي باي. و don't forget to like and share and subscribe the channel.